السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله دائما تكونوا بخير وعلى خير، ولقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال يا رب. دائما تنبداو بالصلاه والسلام على النبي العدنان. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. وفي هذا النهار المبارك بغينا نشاركوا معكم واحد الوصفه طبيعيه اللي ما تيبغيش يشرب الزيت، اللي ضربوا البرد، اللي فيه الرواح ولا اللي فيه الكحبه، اللي ضروا صدرو، زوينه بزاف. اللي كاينين الناس اللي ما تيبغيوش يشربوا الزيت، كما شفتوا عندنا هنا عصير الليمون او البرتقال، القياس اللي بغيتو. انا هادشي اللي متوفر عندي. درت فيه واحد نص معلقه ديال السكينجبير او الزنجبيل، وعندي هنا نص معلقه ديال القرفه، وبغيتو ديروا قرفه عواد ديروها، وبغيتو ديروا زنجبيل يكون اخضر حتى هو زوين. انا هادشي اللي متوفر عندي، حتى هما زوينين. المهم اللي متوفر كنديروهم على النار. غير الله كيغلى، ما كيشي كيغلى بزاف، يلاه كتطلع فيه ديك الغليه كيف ما شفتوا. كنصفيوه في واحد الكاس. هاد الايام كنوجدوا الوصفات ديال رمضان، ولكن هاد الوصفه بما انه باقي البرد بغيت نحطها لكم دابا، غنحطها بين الوصفات وباش نديو فيها الاجر حتى هي، لان باقي البرد، باقي كاين البرد. منين كنصفيوه كنديروا معاه شويه د العسل، واحد راس معلقه ديال العسل الا متوفر. وكاين اللي ما كياخذش العسل، الوصفه كافيه بالعسل، واللي بغى يدير العسل يديرو. والله يجيب الشفاء، الله يشافي الجميع. ما تنساوناش من الدعاء ديالكم. الله يجازيكم بخير. شكرا لكم بزاف على التتبع ديالكم وعلى الحب ديالكم وعلى الوقت اللي كتعطيونا من وقتكم والدعم اللي كتدعمونا. نتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم، وديروا بهذه الوصفه، راه زوينه بزاف وفعاله. الناس اللي ما تيبغيوش يشربوا الزيت داكشي باش حطيتها، حيت بزاف الناس تنعطيهم الوصفه ديال الزيت اللي كنت شاركتها معكم شحال هذه، تيقولوا لك ما كيبغيوش الزيت، ولا الوليدات الصغار ما تيبغيوش لهم الزيت. هاد الوصفه راه زوينه بزاف وفعاله، ونتمنى الشفاء العاجل لجميع المرضى. وخليت لكم راحه الله، كل عام وانتم بالف خير. الى فيديو قادم ان شاء الله. دمتم سالمين دائما، دمتم في رعايه الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.